ان شاء الله هاد الازمه اللي كاينه تمر في اسرع وقت ان شاء الله. فكما حضرنا في لي فورماسيون اللي دازو، فشفنا كيفاش نديروا الوقايه، شفنا كيفاش نستافدوا من المنتوجات ديالنا ان شاء الله باش نقويو المناعه ديالنا حتى من المرض. فاليوم كاين واحد لو تيم واحد اخر كوتي بيزنس. لو تيم ديالنا اليوم اللي هو فير فاس او اوبجيكسيون دو لاكتيفيتي، كيفاش نتعامل مع الاعتراضات اللي كاينين كيجونا في البيزنس ديالنا، بحال هاد الاعتراضات اللي كاينين بحال لوبجيكسيون اليوم اللي كاينه ديال كورونا. شنو خصنا نديرو، شنو خصنا ايفيتيو، شنو هما لي ديغا الا تبعنا الطرق السلبيه. هادشي كامل نشوفو ان شاء الله في لا فورماسيون ديال اليوم. فقبل ما نبدا بغيت نبدا بالاكسبيريونس بيرسونيل ديالي. فالحمد لله عندي 10 سنين مع فوريفر، 11 عام مع فوريفر، فدزت بزاف د المحطات اللي كاينين. هاد المحطات هادو اللي كنهضر عليهم، فمنهم اللي خديت منهم دي لوسون اللي غنبارطاجيهم معكم اليوم، ونتمنى حتى شي واحد فينا ما يطيح فيهم ان شاء الله. اول اكسبيريونس اللي صار بدات في 2009، فكنت اشهر قليله مع فوريفر، وكنا واحد لو نومبر اللي ماشي بزاف، واحد 20 اونتربرونور معنا في ليكيب. فكانت واحد الديماراج اللي زوين بزاف، واحد الديماراج اللي كان فيه لونجاجمون، كانت الاغلبيه فينا بلان طون مع فوريفر. وفي الوقيته اللي بدينا كنستابيليزيو ليكيب ديالنا ولينا كنوصلوا للوجيستيك ديال لي 4 سي سي، ولينا نبداو دي كاليفيكاسيون، فكانت وقعت واحد لا روبتور اللي كبيره بزاف. كنتذكر بقاو واحد 5 ولا 6 لي برودوي. فشنو درنا شي معاد بيناتنا هاد ليكيب الصغيره اللي كانت معنا، و مالوريزمون هادشي ما كان سلبي 100%. فما كانش شي واحد كيمشي حاجه بوزيتيف اللي غتزيد منها القدام، فهادشي ما كان كله سلبي. فالبعض منا فكر ابوندوني، البعض الثاني بدا كيلوم لا سوسيتي كيفاش وقع لي رupture ساشون كو سي غانيون سيستيم واحد عندنا كاملين كاينين. البعض الثاني اللي كاين عاوتاني اللي فكر قال لك انا نمشي ندير شي حاجه اون كل واحد فاش فكر ديك الوقيته. ف بديت كنفكر بيرسونيلمون تاع انا ابوندوني، ونتخيلو كون خديت هذا القرار هذا. فكون خديت هذا القرار كون اليوم ما نكونش فوريفر، شنو كنت نقدر نضيع. فالحمد لله تلاقيت مع البارا اللي مشكور من هاد الانترفونسيون، وكان الجمل اللي كيعطاني كيعقل مزيان. قال لي من حقكم انكم تبقاو تفكروا سلبيين، ولكن راه ما غنوصلوش لشي بلاصه. باغ كونطخ علاش ما نشوفوهاش بوزيتيف ونتكونسونطراو على هذوك 5 ولا 6 لي برودوي، منها غنكبروا لا كليونتيل ديالنا، وغتعاوننا من بعد اننا نزيدو نافونسيو اكثر ملي غنرجعوا لي برودوي. افيكتيفمون داكشي اللي درنا. فاش ربحنا بقات لا ريتونسيون ديال ليكيب، بقى لونجاجمون ديال ليكيب، ومين جاو لي برودوي بعد دي موا قلال كنت نتذكر طلعت ماناجر. هذه الاكسبيريونس الاولى. بالنسبه للاكسبيريونس الثانيه ديال 2013، وهذه اكبر دروس خديتهم منا، فمعاوناني زعما صراحه تعاونت بزاف لان ليكيب اللي معايا. ففي 2012 الحمد لله كان عندنا اكبر نجاح كاين، اكبر شيفر دافير درناه هو 2012. فكان الامور كامله غادا بشكل جيد. ففي 2013 فكان جاني واحد الفيروس، ولكن ماشي كورونا، فيروس بشري اللي دخل بافكار سلبيه 100%، دخل بواحد الاوهام. فالمشكل ماشي في الفيروس، كان المشكل فيا انا 100%. وليت نتكونسونطر على الخدمه باسكو انا بديت توكلت على الله ومشيت داك السافوار فير اللي تعلمت ليه، ولكن نمشي فيه ونزيد نكمل نبقى غادي في الاستراتيجي ديالي. فتبعت هذا الفيروس هذا. فشنو هما لي ديغا اللي لقيت؟ سي 3 زون انا ما كنديفلوباش، دخلت نيجاتيف، دخلت لا زون كونفور، وليت كنحاول نبرر. فاي حاجه مضاده للنجاح درتها. فهمت كونت كولي ضاعت انا. فكانت واحد 3 زون ما نقولش صافي ربحت واحد الاكسبيريونس، ولكن كان يمكن ليا نكون في نجاحات واحد اخرين. فالحمد لله اليوم النجاح مفتخر به، مي كان يمكن لي نكون في نجاحات كبر من هادو اللي حنا فيهم اليوم. وبيان سور خديت واحد المثل واحد اخر. فحتى 2017 عاد ديماريت البيزنس ديالي، عاد رجعت للطرافاي اللي كنت كنديرو قبل. كاين واحد مثل اخر، وهذا المثل ديالنا كاملين فبلا به ما تكونش فوريفر. فتبارك واحد لا بيرسون اللي كنبغيوها كاملين، واحد لا بيرسون اللي كتانسبيراو منها فاي حاجه دارها والا فيها عندها واحد المعنى. نهار تلاقينا نهار شفناه فهو بوزيتيف وما كيشوف الا الامام. فيمكن كلشي كيعرف الاكسبيريونس ديالو مي غنذكر بها. ففي قبل 1978 كان مدير شركه دير ويب، خدام فيها مدير لمده سنوات.
فكر يدير المشروع ديالو بيان سور، وفكر شي حاجه اللي يقدر يكون فيها الناس اللي خدامين معاه عندهم دي بورسونتاج علاوات او دي بورسونتاج كبار، ومن طون الشركه تكون رابحه تبقى استمراريه. بالفعل فدار الشركه ديالو في 1978 وبدا الخدمه، دار كاين لا سوسيتي ديال فوريفر وبدا العمل ديالو. فبيان سور دار الاراضي ديال الويفيرا، فدار ستاف ديالو كون شركه، لقات واحد النجاح كبير كبير بزاف، وكان غادي في واحد الريجيم تصاعدي حتى جات 1982 كان جالس في الدار وجا واحد لابيل اللي اخبروه به ان الاراضي ديال ان لالويفيرا تجمدات، اراضي كاملين مشاو المخزون ديال لالويفيرا اوتوماتيكمون. لا باز البيزنس ديالنا سي لالويفيرا. ففي المكان ديالو كاين بزاف الناس اللي غيكون ما كتبتش زعما شي حاجه اللي كبيره عليا، ما عندي ما ندير، صعيبه، واحد لوبليسيون اللي ماشي في يدينا، كيمكن له يشوفها سلبيه، مي بحال اللي قلت تبارك الله المثل ديالنا كاملين. فما فكرش 1% في هاد الافكار السلبيه، مشى مباشره الايجابيه وجمع ستاف ديالو قلب على الحلول اللي يقدر يدير. داكشي اللي دار. فالحل اللي لقاو هو انهم مشاو لريبوبليك دومينيكان وشرا اراضي اكبر مساحه ممكنه اكثر من داكشي اللي كان. وعلاش مشى لتما؟ على جوج الاسباب. اول حاجه باش يشري اراضي ويعاود يزرع الويفيرا من جديد، يبدا الخدمه ديالو هو ما يحبش. الحاجه الثانيه سي الكليمه اللي كاينه في الريبوبليك ما فيهاش نفس الاضرار اللي كانوا قبل، وبالفعل مشى بحال هكذا ونجح. فاحنا كنشوفوا النتيجه اللي وصل لها. الوغ شنو الخلاصه اللي نقدروا نديرو؟ راه كون خدا قرار سلبي كنظن لا انا لا نتوما لا المقاولين العالم كامل تحت فينا ما غيكون اليوم مع فوغيفر. ما غتكونش هاد لا سوسيتي تبارك الله اللي دارت واحد النجاحات كبار بزاف اللي عتقات العائلات بزاف، ما غيكون حتى شي حاجه من هاد النطاق هذا كامل اللي هضرنا عليه. فبالعكس هو مشى بوزيتيف والحمد لله اليوم نجح. الوغ هاد لي زيستوار فغنقسمهم على دي بوين ونقسمهم على ليكسبيريونس ديالي في لي زوبسيون اللي جيو. فالمشكل الكبير اللي عندنا اليوم هو الكورونا فيروس اللي كاين دابا. الوغ شنو هما لي ديغا اللي كانوا الاولين؟ اول حاجه ان الفيروس راه كاين. ثاني حاجه لوبليغاسيون باش نجلسوا في ديورنا ماشي ان شوا، سي اوبليغاسيون. الوغ لي تيتاتيت باش نتلاقاو مع الناس ونشرح لهم في دي كافي ولا في سياج شي حاجه ممنوعه. لي غروند بريزونطاسيون في دي سال ممنوعين. لي زيفينمون ما كاينينش، وحتى لي ريكونيسونس ما كاينينش. فهنا شنو غيوقع لنا في لي زونتربرونور؟ غيكونوا دو تيب. انا علاش كنبارطاجي هادشي باش ان شاء الله ما نطيحوش لي زيرو اللي طحت فيهم انا قبل. كاين دو تيب ديال لي بيرسون. كاين لو تيب الاول اللي غيقول لك الغالب الله، زعما كنا غادي في لا كروسونس، تعلمنا شحال من حاجه، لقينا الطريق ديالنا غاديين، ولكن انت كتشوف زعما هاد لومبيشمون صعيب باش نكملو فيه. ولو تيب الثاني هو اللي عنده لا فيزيون ديال ليدر، اللي شنو ما كان في طريقو راه تيكمل في زوبجيكتيف ديالو تيلقى حلول. الوغ نهضروا على التيب الاول. انا في 2013 فاول حاجه منين خرجت على نطاق العمل او هبطت لو ريتم، اول حاجه مشيت لها بلا ما نحس وهي لا زون دو كونفور. وهاد لا زون دو كونفور راه هي العدو النجاح. فاي واحد فينا بغى ينجح راه الا بقى في لا زون دو كونفور راه ما عمره ما غيقرب من النجاح. فباش خرجنا منها ما كانش سهله، ولكن باش تدخل لها راه هي اسهل حاجه. الحاجه الثانيه اللي لقيتها في هاد الباركور اللي مشيت فيه وهي النيجاتيفيتي اللي دخلت فيها انايا. فما بقاوش الاحلام كيبانوا، ما بقاوش لي زوبجيكتيف اللي كنت غادي فيهم كيبانوا، ولا كيبان كلشي سلبي. وملي كتولي كلشي سلبي حتى لونطوغاج ديالك، فالانرجي اللي عندك راه كتوصل حتى لونطوغاج ديالك. الا كنتي كتهضر بوزيتيف كتوصل للبوزيتيفيتي، كنتي كتهضر نيجاتيف راه كتوصل للنيجاتيفيتي. الوغ ما بقات حتى شي حاجه اللي غتقدر تعطيك الامل انك تافونسي بها. وما راه فاش دخلت البكاء ولا من. فبزاف الناس اللي يقدروا يدخلوا ليها حداو راسنا. فشنو وليت كندير؟ كنحاول نبين للناس انه كون ما كانش داك الفيروس البشري كون نكون انا غادي باقي في ديك الخاصونس كبيره اللي كاينه. كون ما كانش داك الفيروس البشري زعما ما غيكون حتى 1% من هادشي اللي واقع اليوم. انا نهار الاول فوريفر، او حنا بدينا نهار الاول فوريفر بدينا باش نحققوا النجاحات ديالنا، ماشي باش نبينوا للناس، ماشي باش نكذب على راسي ونبين نعطي راسي اعذار ان راه ما يمكنش نوصل لشي حاجه. فدخلت في هاد الدوامه هادي اللي دوزات بزاف. فنحاولوا نحضيو راسنا اليوم ونحضيو راسنا بزاف اننا ندخلوا في هاد الدوامه هادي. وهادشي كامل ملي تنقول بكاء ولا ومن نيجاتيف. دونك هادشي فين يدخلنا المونك كونفيونس. وكاينين جوج حوايج
جوج حوايج اللي نعطيو راسنا اعداء النجاح ما عمرك ما تبدل حياتك الا كان عندك. كاين اول حاجه هي الخوف، ثاني حاجه هي الثقه. كاين الحاجه الاولى هي الخوف، كاين حاجه هي الثقه. فراه الا مشات لا كونفيونس ما عمرك ما غدير حتى شي حاجه دو بلوس. فاي حاجه غتمشي لها انت ما تيقفاش راه ما غتنجحش فيها. فهاد لي بوين نحداو معاهم كاملين باش ما نوصلوش. الوغ شنو هما لي كونسيكونس ديال هاد لي بوين اللي وصلنا ليهم؟ اول حاجه كنوصلوا ليها القرارات ديالنا ما كنبقاوش ناخذوا قرارات صائبه. ملي كنوصل هذا بحال قلتي انت زيتي طوموبيل باغي يمشي لطنجه، راه ما غنمشيش في الطريق ديال طنجه. ملي ما غنمشيش في طريق طنجه تلقى راسك كيتهالف في المغرب. ما غتمشيش لا لهنا لا لهنا. ف نحداو راسنا من القرارات اللي كناخذوهم ونمشيو. ثاني حاجه هو لو شونجمون دو كومبورتمون ديالنا. فكل واحد فينا عنده واحد ليكيب معاه خدام معاها كي افونسي معاها. الوغ كيعرفوك بواحد الشكل. فالوقيته اللي غتدخل في هاد النيجاتيف وغتمشيك الثقه غندخلو في هذاك الشيء ديال كيوصل للناس اللي معاك. ملي كنبدلو لو كومبورتمون مع لو ريزو ديالنا فتما كتبدل شحال من حاجه. خاصو داك ليسبري ديكيب اللي تيكون كاين حتى ديك الثقه اللي دايرين فيها الريزو فكتبدل 100%. وهادشي ما كيمشيش طريق النجاح، كيمشي في الكونترير ديال النجاح. اصعب حاجه هي هذه. فاحنا كل نهار كنديرو بروسبكسيون قبل ما نجي الوباء. فكنا غاديين في واحد لو ريزم كل نهار غاديين كنافونسيو كنقلبوا على دي بيغ. وشكون هو هاد البيغ؟ تحت فينا يمكن له يعرفوا. فكل واحد فينا عنده دي زونتربرونور معاه في ليكيب ديالو. اي واحد كيتقي جديد بالنسبه لي اي واحد كيتقي تكون ان بيبي في لاكتيفيتي. انا باش كنقارنها بحال واحد النبته. هاد النبته هادي الا زرعتيها وخليتيها راه ما غتسنى منها والو. باغ كونطخ الا بديتي كتسقيها وكنتي غادي منها راه كاع داكشي كنت كتسنى غتلقاه فيها. راه بحال واحد البيبي جديد. فالا ما قطناش بيديه مشينا معاه في لو ديفلوبمون في لي فورماسيون الطريقه اللي نخدموا بها في طريقه النجاح راه ما غيعطيش. في هاد لا بيريود هادي الا هبط لو ريتم وكلشي حتى هما غيهبطوا. الا كنت وليت نيجاتيف هذاك البيغ اللي كيقلب عليه العالم كامل اللي كل واحد فينا كل نهار كيخرج وكيدير لا بروسبكسيون باش نلقاه معنا. ملي غندخل نيجاتيف، ملي غندخل نقص الثقه عندي، ملي غندير قرارات غادي نبدل لو كومبورتمون كون متاكد انه غي ابوندوني. وهنايا غتولي بحال كبيتي الماء في الرمله. الوغ داكشي اللي كتقلب عليه كبير ولا الجهد كامل ولا الفور كامل اللي درتي فمني غيسالي هاد الوباء تولي بادي ازيرو. وما اصعب انك تبدا ازيرو. فنحاولوا ما نطيحوش في هاد لي زيرور اللي هضرنا عليهم دابا. من هنا صافي كتسلف هذيك خريطه الطريق اللي درتيها فكتلف راسك فين انت في ديك خريطه الطريق اللي بانيها. ديك زوبجيكتيف اللي درتي في الاول العام ما كتبقاش قابطهم، ما كتبقاش عارف راسك فين غادي منين جاي علاش غتمشي. فما كتولي تالف في هذوك لي بوين اللي هضرنا عليهم في الاول. هادشي كامل ما يمكن له يعطينا الا لا غران شوت. هاد لا غران شوت كتعطينا الفشل. وهذا الفشل هذا شكون السبب ديالو؟ الاول سي طريقه التفكير ديالك. راه كيما هضرت على في 2013 راه كون كملت في طريقي عادي كون تبعت الناس اللي ناجحين كون مشيت للانسبيراسيون ديال فوريفر انترناسيونال من الديبار كون مشيت لي ليدر د العالم شنو دايرين راه بحال اللي قلت تكون كرواسونس كبر. اليوم ما ندمش في هذه اكسبيريونس اللي كنفتخر بها كنبارطاجيها مع اي واحد كاين كنعرفو باش هو ان شاء الله ما يطيحش فيها وتبقى لا كرواسونس ديالو غادي في الطريق ديالو اللي كيقلب عليها. الوغ هادشي كامل راه من حقك انك تمشي فيه باسكو شنو كيدير لا ديفيرونس سي الشوفه ديالنا الحاجه. الا شفتي راسك راه صعيبه وما يمكن لكش راه من حقك غير هو ما تسنى والو. حتى النتائج اللي كتقلب عليها او النجاحات اللي كتقلب عليها ما غتلقاهاش. ولا شفتي راسك من لو تيب الثاني اللي هو لو تيب دي ليدر سي لا فيزيون دي ليدر اللي كاينه راه غنلقاو شي حوايج اخرى. اول حاجه كنبدا بها سي ايام فوريفر. ملي تنقول ايام فوريفر غادي واحد اي اونتربرونور مع فوريفر سي عنده واحد الافتخار كبير اننا مع لا سوسيتي انترناسيونال واليوم كتبين في هذا الظرف هذا اللي كاين اليوم كتبين اننا ما يمكنش البيزنس ديالنا يحبس ما يمكنلوش يهبط لو ريزم. فالامور غادا اللي غيتبدل شويه هو من التيران غنوليو ديجيتال. من كنهضر على الديجيتال راه كنوليو شي حوايج دو بليس اللي كنافونسيو بهم. باش نقدر ديماري سي اول حاجه خصني ندير قهوه مع راسي. اليوم بحال اللي قلنا قبيله الوباء راه كاين غنجلسوا في ديورنا ما كاينش لي بريزونطاسيون ما كاينش ديما كاين الحل بديل ديما كاين. الوغ هنا نحط لي بوين اللي نقدر افونسي بهم مع راسي نحط لي بوين اللي خصهم يداروا. ثاني حاجه راه اي حاجه غنديرها راه الا ما كانش عندي لاتيتود بوزيتيف لما كان سمايل راه ما غنلقى والو. انا نعطيكم واحد المثال خارج فوريفر باش كل واحد فينا وقعوا له مشاكل في حياته. ملي وقعوا ديك المشاكل
فبدينا كنبررو، بدينا كنوصلو، بدينا دخلنا النيجاتيف غنشحال من حاجه. بغيت نسول سؤال واحد، واش كاين شي واحد فينا اللي عتقنا ولا عتقنا راسنا بيدينا؟ كنا متاكدين ان كل واحد كيعتق براسو. فإلا عندنا ما نشكيو، إلا ما عندنا فشكوى الله، فتما فين نقدروا نديروا في الصلاه ديالنا، تما فين نقدروا نشكيو. اما ابار هنايا فنحاولوا نكونوا بوزيتيف في الحياه ديالنا، نكونوا بوزيتيف ونكونوا ديما مبتسمين، وهذا ما غيعاوننا الا على النجاحات اللي غيجيو من بعد ان شاء الله في الطريق ديالنا. فملي كنجلس وكنسالي فالدور ديال لونتربرونور خصو تكون الكرياتيفيتي ديما كاينه، فديما كنقلب على الحلول اللي غنديرهم، الطرق اللي غنمشي منهم، كيفاش يمكن افونسي. هذا الدور ديال لونتربرونور اللي كنتعلموه، وشحال ما ديفلوبيت راسي اكثر شحال ما كنلقى حلول اكثر. سي لوكازيون باش ندوزو لو ديفلوبمون بيرسونيل. فعندنا الوقت بزاف اليوم في ديالنا، ندوزو لو ديفلوبمون بيرسونيل، ندوزو لاي حاجه دو بليس تقدر تنفعنا. بيان سور ثاني حاجه نمشي نتانسبيرا من جوج ديال الشيب. اول حاجه نتانسبيرا فوريفر ماروك، ومن هنا كنشكر لو ستاف كامل فوريفر ماروك، على فيليب، على انطوان، على سعد، على مصطفى، على لو ستاف دو ا زد، بلا ما نسى حتى شي واحد. فإلا لاحظنا شنو داروا من بعد يومين إلى 3 أيام مادة الحجر الصحي بداو لي فورماسيون. فما تسناوش يقولك شنو غنديروا ولا نفكروا ولا شنو غيتزاد ولا شنو غيتنقص، فزنا ديريكتومون لي فورماسيون. راه الجمعة يمكن بداو لي فورماسيون، خميس الجمعة بداو لي فورماسيون، بعد يومين 3 أيام مادة الحجر الصحي. فبداو لي فورماسيون، بداو لي بريزونطاسيون، بداو لي فورماسيون برودوي، اي حاجه دازت لاكسيون. فنحاولوا نتانسبيرو من هذا لو بوين هذا. فحنا في الستاف ديالنا راه كاينين دي ليدر تبارك الله اللي نتانسبيرو منهم. الحاجه الثانيه سي نتانسبيرو من لي ليدر الكبار، سواء في المغرب، ولينا افتخار ان عندنا دي ليدر كبار في المغرب او في الانترناسيونال. فنقلب ونقلب ونقلب ونكثر لي ريشيرش ديالي باش نلقى، باسكو الحل كاين. كيف ما بغيت نقلب الحل كاين. يقدر ياخذ لي شويه الوقت، يقدر ياخذ بزاف، يقدر يكون صعيب، يقدر يكون ساهل. لو بلوز امبورطون ماشي واش هو انني نلقى الحل للخدمه ديالي باش تبقى لا ستابيليتي غادا ديالي، لا ريبونسيون مع ليكيب تبقى غادا، وعلاش لا ما نلقاوش لا كرواسونس. خديت واحد المثال كبير وكان لينا كل الشرف انها جات عندنا في ساكسيس نايت اونجل، جات عندنا المراكش ساكسيس نايت اللي كانت دارت 2018. فهاد لا بيرسون هادي ساكنه في لي كاناري في غرب شمال افريقيا، في واحد البلاصه اللي ما كتجاوش عدد السكان ديالها 2 المليون، وبدات فوغيفر. وهي ماشي من ديك البلاد، من بالضبط من انجلترا، من الانجليز. فمنين بدات الخدمه ديالها خدمات 100% ديجيتال. وبهاد الخدمه ديال الديجيتال اللي كنهضروا عليها اليوم وسي لوكازيون باش نمشيو ليها، قدرات انها تكون في الكلاسمون في واحد البلد اللي ناجح بزاف ما بين الثلاثه الاولين في الانجليز. الوغ دارت ليكسيبسيون ديالها كامله من الديجيتال، وهذا الوقت اللي جاي كامل ان شاء الله راه كلشي غيدوز ديجيتال. فنحاولوا نقلبوا على ليستوار ديالها ونتاسبيرو منها ونجروا لي بليس اللي دارت هي باش نكون النجاح ديالنا. مورا نقرب من لي زابلاين ديالي، نشوف شنو هما لي استراتيجي اللي داروا، شنو كيفاش كيخدموا، كيفاش غنمشيو مجموعين. فكل واحد فينا عنده البارا، عنده الماناجر، عنده لي زابلاين. فنتقاربوا باش نوحدوا لا فيزيون ديالنا ونوحدوا طريقه الخدمه ديالنا. داكشي اللي غتلقاه بيان سور حاول تبارطاجي الماكسيموم، او حاول توحد لا فيزيون ديال ليكيب كامله. فالا ضربنا ضربه وحده، طريقه وحده العمل، ما يمكنش يكون نجاحات كبار عندنا ان شاء الله في ليكيب. باش نسالي كاين خصوصا لي بوين اللي غنسالي بهم ان شاء الله. فاول وحده خصنا ناكسبتيو لا سيتواسيون، خصني نتقبل لا سيتواسيون. الحمد لله على كل شيء. فاليوم الا كانت الكورونا فنتقبلها، ندير الاحتياطات ديالي، او ميم طون نقلب على الحلول اللي كنخدموا بهم. الحاجه الثانيه خصني نتذكرها مزيان، فالدوام لله. فهاد لا بيريود اللي دايزه، هاد لا بيريود راه دايزه، ماشي اللي دايزه، راه دايزه كيما بغات تكون، راه دايزه. سي دي بيريود اللي كيدوزو. السؤال نعاود نطرحو، ملي غتسالي هاد لا بيريود هادي شنو غيكون المحل ديالك؟ واش تكون من الناس اللي داروا لا ريتونسيون مع ليكيب ديالهم افونساو في لو سيستيم، ولا غتكون من الناس اللي هرب عليهم لي زوبجيكتيف ديالهم، اللي غيعاودوا زيرو، اللي يدخلوا للكونفور واللي يرجعوا 2 3 با للور؟ فتيبقى القرار ديالك. نبقى بوزيتيف، نبقى بوزيتيف، نبقى بوزيتيف. شحال ما بقيت بوزيتيف شحال ما كنعاون راسي باش نافونسي وباش ما نحصلش في هذوك لي زوبستاكل اللي كبار. فدغيا كنتجاوزهم وكنافونسي بهم. الثقه ديالي ما نحاولش نزعزعها. ما نساوش اننا دي زونتربرونور مع فوغيفر، تنقولها وكنعاودها.
فتبارك الله تعلمنا بزاف وبزاف كاملين. فاي واحد كيبدا فكيلقى واحد لو ريزو اللي كيعاونو بزاف، واحد الباغا زابلاين اللي كيدخلوه للحضن ديال الدفء ديال فوريفر، واللي كيافونسيو معاه في البيزنس ديالو. اخر حاجه اللي غنسالي بها سي نفكروا كيفاش نخرجوا صحاح اكثر من اللي كنا، ونفكروا كيفاش نستغلوا هاد لا بيريود هادي اللي حنا فيها 100%. فبزاف الناس غيقنطوا في الدار، ولكن ما كنظنش انه سي لو كا ديالنا، باسكو سي لوكازيون باش نتعمق اكثر في لي برودوي، سي لوكازيون باش نتعمق اكثر في الديجيتال، سي لوكازيون باش نكبر لو ريزو ديالي، سي لوكازيون باش نحافظ على لي زوبجيكتيف ديالي. فهاد الوقت اللي عندنا نقدر يكون احسن اوكازيون باش كاملين نلقاو داك لو ديفلوبمون كبير اللي كنقلبوا عليه. وإلا تبعنا هاد لا فيزيون ديال ليدر ما يمكن الا نلقى نتائج كبار ان شاء الله اللي غيعاونونا كاملين وغنوصلوا بهم لي زوبجيكتيف الكبار. الوغ كاملين ان شاء الله نديرو يدينا في غدياتنا ونبقاو نتمناو ان شاء الله نتمناو ان شاء الله الازمه تدوز في اسرع وقت وكلشي يبقى في صحه جيده. نتمنى نشوفكم في لاسين ان شاء الله، سواء في ساكسيس نايت او في ساكسيس داي اللي موراها. وبون كوراج للجميع وان شاء الله ما يكون الخير.